أزل في الهوان عسلامة نوان صحة رمضان نوان أقلينو غنهضر من بعد 3 سمانات في قاعدة ندير رمضان تاكي سمانة تاني كاروت إن شاء الله هذا رمضان نداو غير الصحة والهنا كل عام إن شاء الله غاديو غالا غيديا في الصحة إن شاء الله. ربي يرفد علينا هذا الوباء. الساكي بوغا وليدي يعني الحاجة إن شاء الله راكم فرحان بغي غتوليو اون بات لا فري بات سابلي لي سابلي لي فري سابلي يعني اللي جربتهم جربها فنتيت الساكي يعني كنت فرحت إن شاء الله. تواليت لابات تفهمتيت داش سيدق لي لابات هاكيا إلا قاس كاس مايزينا تتولمت الكاس هاكيا يسوى واقيلا ديس 125 مليلتر ليكيديتي. كاس زيت ماشي معمر الكاس الزيت ويتشورارا. كاس سكر كلاص ماشي معمر ثانيت كيما الزيت. اون كويير ا سوب دو فاني تاع مجاوط القهوه لا فاني. فارين margarine la belle c'est la meilleure pour les sablés. مغرف صغيره تاع لا لوفور شيميك ما نخدمها لا تاع لا لوفور شيميك ما نديرولهاش بزاف لا لوفور شيميك باسكو سينو تخسرنا لا فورم ويتنفخوا يديروا شغل هكاك شغل دي بتي دي بول من الفوق. الوغ حنا لي سابلي تاعنا نحبوهم يشدوا لا فورم يقعدوا هكذاك بلا فورم تاعهم ما يتنفخولناش بزاف. الوغ سي بور سا نغسلوهم نديرو لهم جوست اون كويير ا كافي باش يخفافوا برك يولوا خفاف. نبداو على بركه الله. نجبدو ان ريسيبيون هنايا بيسيت البيض عندكم 4 بيض 4 حبات بيض يعني زوج اونتيي 2 زو اونتيي اي 2 جون دوف معناتها 2 حبات بيض تنحو لهم هذوك لي 2 بلون دوف معناتها 2 زو اونتيي بسم هاتاه يود وحده درتها كامله هذه درتها كامله هذه كامله وهذه ندير غير لو جون نحيد 2 بلون دوف. وعلاش باسكو لو بلون دوف ييبس شويه الكاطو ييبس شويه مي سورتو لي سابلي هاوليك راكم تشوفوا نحي لو بلون هنا ونجيب لكم غير لو جون هاوليك نزيدو لو سكر كلاص كلاص كما راكم تشوفوا هاك شويه ندير كوش على سكر كلاص ندير لا مايزينا كيف تتخلط مع البيض والسكر كلاص ونديرو يعني ما تخلعوش هذا لاباط سي اون بات فريمون كو جي اسيي كو يعني جي ريوسي. لا مارغريت تكون شغل غامولي معناتها تكونوا خرجتوها في الفريغو شويه 4 سوايع من قبل ولا تكون يعني كاريمون في البلاكار في مخبيه في البلاكار يومين 3 ما يصرالها والو. 500 غرام تعطينا كونتيتي كبيره تشوفوا من بعد تعطينا حتى 100 بياس تاع اسمو تاع لي سابلي ما مش كبار. شوفوا مليح يعني ما تخلعوش كي تشوفوا درت كلشي على فوا لابيتود نواسو السكر والزبده قبل لا انا فا غير الزيت اللي ما يندرش حتى نخلطوا كلش. الزيت دوك تشوفوا كيفاش نديرو الزيت كاين يعني اون ميثود كيفاش نديرو الزيت ندخلو الزيت في هاد لاباط. لا فاني باش ما نساوهاش يعني مغرف بيان رومبلي
تعطيها ان غو. مع الاول نبدا نخلطو شويه يعني باش نحافظ على الاله تاعي، على الباتور تاعي، باسكو يقدر يعني كي ديريه ديريكتومون نون سولمون هاد لا مايزينا طير بدا طايره هكذاك وثاني زبده ثقيله على نديروها شويه، نعاونوها شويه بهاد لا سباتول. صدقوني غير تعجبكم هاد الكاطو. هاد لا يعني لا بات تاع اسمو تاع لي صابلي انا عجبتني بزاف، وتشوفوها كيفاش خرجت. ما كون انا يعني شخصيا ما كنتش ندير هكا لي صابلي تاعي. هذه المره الثالثه اللي درتهم عجبوني. بعد ما مشيتهم شويه نرفد الباتور الكتريك. يعني نقول لكم ضروري الباتور بون اللي ما عندهاش دير بيدها، بصح يعني تقعد يعني وقت طويل وهي تضرب ضايعه. لازم باش تدخلو مليح. سمحولي الباتور تاعي عندي شويه عنده شويه صوت لا غالب، عنده شويه يعني بغويجه يا العقل باش الواحد صنبوي. بسم الله بسم الله. ديروه بالعقل. بالعقل لا فيتاس يعني فابل باش يتخلط. كي شغل انا نخلطو بيدينا داك الخليط تاع مايزينا، السكر، الزبده والبيض اللي قلنا زوج صفار وزوج كومبليت. ولا فاني هكا. نزيدو الزيت، نشوفو الزيت تاعنا. على بالكم بلي الزيت كاين اون ميثود باش تدخلوها، ماشي واحد دخلي الزيت باسكو سينو يقعد يخرج بهذاك شوفوا كيفاش نزيدو الزيت باش نعرفو. شوفوا كيا شوفوا الزيت باش ندخلوها العقل باش يعني تشربها، ما تجيش هكا تبان في ليصابي تاعك. صافي كي ديريها طيب ترميها كاع. كي ديري الزيت يولي شويه الخليط تاعك كلاع كلاع. بس تكتفي بهذا الاسبوع سي بون. يعني كملنا الخليط بالباتور. دوكا بقات لنا الخدمه تاع يدينا ثوره. يقيمه غير نخدم سيفاس ننطق. الوغ سيفاس ننطق صاير لا سباتولا كيع. بسم الله. شوفوا الخليط كيفاش جا. نديري الكريم. شوفوا يعني لازم يكون هكذا اللي الاخر تاعنا تنجح. لي زابلي تاعنا ينجحوا. راكم تشوفوا بيان. جيسبر راكم تفهموني وراكم تشوفوني مليح. ندير يعني المستحيل باش تشوفوا مليح. نزيدو نخلطوهم شويه وكنبداو بلا فارين. لا فارين انا في لي صابلي نستعمل لابيل تعجبني. غربلتها ورجعتها لداخل اسمو. نديرو كاس الاولاني يعني لا فارين اون بو با دير شحال نديرو كاس زوج. نديرو على حسب
مليح. كثر الخير. ما رحت نفرغ. شوفوا اون كويير كافي صغيره تاع لا لوفور. راكم تشوفوا ميم با ماشي معمره يعني، ولا هذيك صغيره عمروها، هذه لا ماشي معمره، هذيك لا لوفور جوست باش تجيهم واحد الخفه، ماشي باش يطلعوا، ماناش حابين يطلعوا حنا الاخر تاعنا لي صابلي تاعنا، انا ما حبيتش يطلعوا. نخدم شويه بلا سباتول وبعد نولي ليديا يد وحده، لازمش نواسو زوج يدينا باسكو يسحقوا يعني دوك تشوفوا عليه. هاي ليك لا صابلي تاعنا دوك نستعمل يدي وحده. بسم الله. ونواسيها شويه باش هذيك لا لوفور ما تقعدلناش يعني غربلتهم وغاني دو طون. لا فارين لا لوفور غربلتهم ورجعتهم لبلايصهم. قولوا لا فارين باينه كنت خدعكم يعني. انا القيس تاعي كيما جربت هاد لا كونتيتي هذه تديلي سوا كيلو فارينه من لابان. راني نهضر على لابان، الاخرى ما على باليش، بالك تكون زايده بالك تكون ناقصه. ديروا حتى تشوفوا القوام بيديكم. نورمالمون لي صابلي ديال لا باتاكي تساوي 1 كيلو د فارين. شوفوا الله يبارك لا كونتيتي شحال تقطع لكم. كيما هذه يعني بنات راني درت كاطو تاعي صابلي تاعي، قلت لا غنشاركها معكم. لاباط هذه تعجبكم باسكو مليحه وماشي هذه اللي موالفه نديروها بكري. انا وحده وما كنتش نديرهم شابين، ما كانوش يجوني يعني شابين من الفوق وبيان مواسين، كانوا شويه. ما نعجنوش. راكم تشوفوا الطريقه كيفاش. اتونسيون العجين الكاطو كامل ما يحبش العجين. راكم تشوفوا الطريقه. ها مازال شويه. قلت لكم هاي لك. ها قلت لكم تديري 1 كيلو يعني في لابان ولا يعني في واحده اخرى ما نقدرش ناسير لكم. تساوي يستبان الكيلو لا فارين يتساوي يعني لي صابلي الا كانت تجد شي طحتي رقاقين ضروري تخليها شويه مواسيه شويه رطبه، ماشي يعني تيبسيها حتى تكون ما تقدرش تشد لا فورم تولي تتشقق ولا لا. هاي لك لاباط. شوفوا دوك نوريكم القوام. دوك نخرجيها لكم في وسمو تشوفوا فوق لاباط. يعني نحب نحسب بيان يعني الريسيبيون تاعنا. نخليك شوفوا مليح ان شاء الله تكون تعجبكم ان شاء الله. هايليك هكا ديرها لكم فوق لاباط فوق السمو باش تشوفوا القوام تاعها فريمون كيفاش. هايليك هاو لي صابلي تاعنا شويه خليتهم طريين. نجي نرفد لكم شويه ما تعجنوش هكذا، ليموهم هكذايا. باردون نورمالمون ما نديرش لاباك، سمحولي ديزولي على الخاطر. وهذا ما نقدرش نحيه بصح هذا نورمالمون لا سورتو كو كبير. هاي القوام تاع صابلي تاعنا. ما تعجنوهاش. هذه دوكا نقول لكم واش ندير لها. هذه ضروري يعني اوبليغاتوار
ماشي يعني اختياري، ضروري ديريها في فريجيدير او موان 30 دقيقه، هذه على الاقل، وقد ما تخليها مليح. وانا عندي اون بات لي وجدتها، يعني وجدت شويه قبل هذه وحطيتها في الفريغو بوندون 2 اور، حطيتها ورحت خدمت شغلي. دوكا نوريكم، هاي لك دوكا هذه نديرها في الفريغو ونخليها، يعني هي 30 دقيقه يكفي، بصح تقدري تخلي قد ما تخليها مليح، ماشي تبيتيها 2 اور 3 اور. دوك هذه نروح نديرها في الفريغو ونرجع نوريلكم. هاي لك وليت ليكم باش نخدم معاكم، يعني نفورمي معاكم هي، يعني لا فيديو حبيت نوريكم جوست لا بات ما سي يعني لكم الاختيار، سي طابو دو فاسوني كيما تحبوا، تقدروا ديروا اي يعني موديل. مهم لا بات هذه خصصتها، لا فيديو هذه خصصتها بو لا بات، لا فيديو يا نسمح ما باش كنت سخنا لا بات لا فري بات دو سابلي. هاتا دابا اش غنخدم انا، واش ندير هكذا، نخدمو توجور على نيلون بلون. هاي ليك لاباط بعد ما خليتها في الفريغو، شوف لازم تكون هكذا واقفه، ويجوا ناجحين ما شاء الله، هما يتحلوا لك ما يجوا سوا ما يتفتوا لك. باغ لو كان نديروها ديريكتومون لا ما جاتش نقص لها شويه لاباط باسكو لاخر شويه صغيره، نخدم بشوي. بسم الله، هايليك ماشي، نخدمو بالعقل بالحلال ونفاصونيو لي موديل، كل وحده واش تحب كون موديل. كاين ديمو الله يبارك في المارشيات غير هما، هاهم الله يبارك، يعني غير هما في لي مارشي. عندنا الشوا دوكا ما شاء الله، تقدري تشري اي اي موديل، اي يعني عفسه ديري بها لي صابلي تاعك، واي حلوه يعني ماشي غير لي صابلي. هاوليك نفاصوني معاك، شوفي غير بالعقل، تقلقيش على هذا تروفاسي نورمال باسكو الكاطو مبسس. المهم حنا نركزوا على المساحه هذه، وشوفوا يعني السمك تاعها ليبيسور تكون جوسكا 4 ملم 5 ملم معناتها 1 سنتيمتر. هايليك هاو السمك، شوفوا السمك شفتوه، نزيدها شويه، ظهرت لي شويه خشينه صح ماشي مليح، باسكو علاش ماشي مليح ترقوها بزاف، باسكو ما درناش لا ليفور معناتها درنا شويه وما تكفيش باش تطلعها لي. هايليك راكم تشوفوا كيفاش، ها نوريكم مليح لا فرق. دوكا جبت يعني تواضع، كل واحد واش يحب، كل واحد واش عنده، كاين هكذا كاين، شوفي ندير يعني كاين في السوق، تقدروا ديروا بهذا، تقدروا ديروا بهذا، تقدروا بهذا. انا نحبو اصلا نحب هذا هي بزاف، هذا كاين الله يبارك، كاين دي فلور كاين. دوك انايا جوست قلت لكم يعني الحصه تاع اليوم سي جوست باش نوري لكم الاخر، باش نوري لكم لا بات. بسم الله، نبداو بالاوفال. هاني درت 2 اوفال وزيد ندير لكم 2 فلور، هادو 2 مقطعين. دوكا ندير 2 نورمال يجونا 2 فلور. شوفوا نزيد ندير لكم هذه اللي قلت لكم، هذه حبيبتي، هذه ما كاش كيما تاع زمان. شوفوا يا البنات كي درتها في الفريغو كيفاش تعطيك الاخر باش تخدميها، الوغ كو بزاف
فيها الزيت هكا، يعني كيما يعيطوا لها سابلي معناتها بات سابلي، سابلي دو سابل. شوفوا شحال تعطي الطوع، شوفوا شحال فريمون ما شاء الله عطينا يعني تعاوننا في الخدمه، عاونتنا بزاف في الخدمه. شوفوا بلا ما تحوسي، شوفي رفدوا غير الساشي هكا ورفدوا بيديكم. شوفوا هاي لا فري بات دو سابلي. شوفوا عطيت لكم كاع دي ميزور يعني كيما مورفا. هاي لا فلور مع لو دوسو تاعها، ما تخافوش. ها ردوها وين حبيتو. ها هذه كاع باسكو درتها فريجيدار. يعني نوصي فيكم ونزيد يا البنات ديروها في فريجيدار قلت لكم على الاقل 30 دقيقه. ونرجعوا لسمو لا فلو لا لوفال هذيك. نزيد لكم 2 كاري ما نطولش عليكم يعني. شوفوا يا البنات، شوفوا كيما تقدروا ديروا ميم بهذا الاخر اللي خرجوها، تقدروا ديروا بهذا تلصقيهم جوست سامبل، ما ديروا لهم والو اوتر شوز. غادي ديروه سامبل، ديروا فوق صابلي نورمال وتقبوهم في الوسط مالغري ما فيهمش. نتوما تقبوهم يا لو كان بالبوشون كيما درت دوك تشوفوهم واجدين. شوفوا هما واجدين يعني اللي درتهم باش نوريهم لكم. شوفوا شحال يعني ساهلين الخدمه ما شاء الله. شوفوا مليح كيفاش تعملوا الساشي، كيفاش علاش ينفع الساشي. هاوليك يا البنات درت لكم بليزيور سورت وانتوما عندكم الاختيار ديروا واش حبيتوا. انا اليوم يعني المهم قلت لكم الاخر الحصه تاعي لا فيديو تاعي سي بور لا بات دي سابلي، سي بور يعني فوار لا بات. نتوما ديروا اي شكل تحبوه. شوفوا نوريكم لي واجدين. هذه نكملها وحدي باش ما نشدش معكم الوقت بزاف، عندي وقت انا من بعد نكملها وحدي. ولي واجده راح نوريها لكم. هاي ليك يا البنات، هاي ليك وهي واجده والله غير مت. شوف كاين اللي طيبتهم يعني بزاف بالعاني باسكو عندي في الدار كاين اللي يحبوهم طيبين، درت لهم يعني غادي نشوفوا. هذوك اللي قلت لكم واسيتهم بالبوشون هاهم اللي كتاوحهم. شوفوا ما شاء الله ما تشبعوهمش ما يتشبعوش. ودوكا نواسي معاكم حبيبات، ديكوري معاكم حبيبات وتشوفوهم. هاوليك شوفوا هذه ثاني درتها يعني بالبوشون باسكو المول ما عندوش لافا تاعو. هاوليك ها وحده ما تخالف الاخرى باسكو